من أنا صغيرة وأنا بتخيل هالبلد، بشمها، بحسها، في مشاعر كثيرة تجاه فلسطين، كثير جياشة مشاعري لفلسطين، وحبي إلها كبير وغريب. وبحس هذا الحب إحنا بنتوارثه زي ما أنا توارثته من ستي ومن أمي ومن أبوي، بورثه كمان لأولادي. أنا هلأ بمرر هذا الحب لفلسطين والعشق لفلسطين لأولادي. يعني بحس إنه إحنا انولدنا ورثنا الحب، وكمان ورثنا الألم والوجع. في وجع إحنا كفلسطينية بنحمله من جيل لجيل، كتير وجع كبير. وحتى يعني أوقات بتساءل إنه هل مزبوط اللي أنا بعمله مع سيف مثلاً؟ عنده وجع، صرت أحس إنه عنده وجع، عنده قهر، وهو كتير صغير، عمره من 7 سنين هو عنده قهر ووجع لفلسطين. حسيت إنه إحنا ما بنعمل هذا عمد، هذا الشيء ما بعرف، هذا جزء ما بعرف من شو، من تركيبتنا إحنا. وفي إشي قوة كبيرة بتخلينا يعني يتجذر فينا هذا المشاعر، ما بعرف بننقلها، بنتورثها من جيل لجيل، وبننقلها من غير قصد، مش على عمد، مش بهدف. يعني أكيد هدفنا إنه نحافظ على الهوية، بس قصدي هذا الوجع والحب والعشق كثير طبيعي.